أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إن جعلنا في أعناقهم أغلالا وهي إلى الأذقان فهم يقمحون. وجعلنا من بعد أيديهم سدا ومن خلفهم سدا وأغشيناهم فهم لا يبصرون. وشبهون عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخاشي على الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية وإذ جاءهم المرسلون إذ أرسلنا إليهم حاصبين فكذبوا وما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليه مرسلون. قالوا ما أنتم إلا إلا بشر مثلها وما أنزل على الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قد قالوا إنا تطيرنا بكم ليلا إن لم تنتهوا ليرجمنكم ولا يمسسنكم منا
عذاب أليم قالوا طائركم معكم أين ذكركم بل أنتم قوم مسرفون وزعم أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون